في ناس كتير بعتت لي questions عن احنا ما بنعرفش نعمل شيدنج ازاي. لو حد عنده مشكله في اللينير inequalities الفكره منها و how it could be shaded please raise your hand عشان اعرف بس احنا محتاجين نشرح الموضوع ده قد ايه. اللينير inequalities هل احنا بنبقى عارفين which part to shade I know how to shade above the line ولا below the line؟ yes. تمام. حد تاني عنده مشكله في اللينير inequalities بيحس ان في مشكله في الشيدنج بتاعها فين؟ عشان نحل مشكله الشيدنج قبل ما نبدا لان هو ده اساسي في اللينير inequalities. طيب جميل شكرا. احنا زي ما قلنا السيستم اوف equations الحل بتاعه بيبقى يا اما one solution يعني نقطه واحده of intersection او no solution they don't intersect at all او infinitely many solutions لو the lines are on top of each other. inequalities are different. inequalities السولوشن اوف inequalities بيبقى region كامل بيبقى مجموعه من البوينتس. مجموعه من البوينتس بتبقى شيدد على الكوردينيت بلين. انا هنا كاتبه لكم بريف عن اللينير inequalities ومعناها. يقول the graph of linear inequality in two variable points consists of all points in the coordinate plane. يبقى انا بتكلم على كل البوينتس on the coordinate plane that represents a solution. انا لما جيت اعمل جرافينج لللينير inequality دي وهنشرح دلوقتي احنا ليه عملنا شيدنج بالبارت ده. كل الشيدد ريجن الاورنج ده سولوشن. يعني لو انا خدت اي بوينت على الشيدد ريجن هتعتبر سولوشن عندي. يعني انا البوينت دي عندي اللي هي مثلا نيجاتيف 1 و1 از سولوشن. البوينت دي 0 0 از سولوشن. البوينت دي از سولوشن. اي بوينت هختارها في الشيدد ريجن is a solution. يعني ايه is a solution؟ يعني it fulfills the inequality. لو انا عوضت بيها في الانيكواليتي هتنفع. اوكي؟ يبقى احنا لما بنقول linear inequality برسم اللاين بتاعي عادي كأن انا برسم linear equation وبعمل shading يا اما above the line يا اما below the line. لو اللاين ده مكتوب في slope intercept form بيبقى سهل قوي ان انا اعرف هعمل shading above ولا below. تعالوا نبص هنا. انا عندي y greater than 3 over 2x minus 1. ال y is greater than يعني ايه ال y is greater than؟ يعني كل ال values of y above the line. ال y coordinates بتاعتها above the line فوقيه. فانا عندي اللاين اهو. عشان ال y greater than يعني البوينتس ال y coordinates بتاعت كل البوينتس هتبقى اعلى من اللاين. واضح؟ ف it's obvious ان انا هعمل shading above. طيب هنا انا عندي y is less than or equal negative 3 over 2 plus 1. less than ال y less than يعني ال values of y are below the line. يبقى انا على طول لما اشوف ده اعرف ان انا هعمل shading تحت اللاين. كل الفاليوز اللي تحتيه. هنا هعمل كل الفاليوز اللي فوقيه. طب اللاين كان السلوب بتاعه ستيب قوي فما قدرتش اعرف فين اللي فوق وفين اللي تحت. ايزي اخد اي بوينت واعمل بيها سبستيتيوشن واشوف. يعني هاجي عند 0 0 0 0 هي اظرف بوينت اعمل بيها سبستيتيوشن. لو اللاين بتاعي ما بيعديش من 0 0 يبقى انا اخد 0 0 واعمل سبستيتيوشن. المفروض ان انا when I multiply 3 by 2 by 0 minus 1 تكون النتيجه بتاعتي less than 0. فعلا هنا ده هيبقى نيجاتيف 1 والنيجاتيف 1 is less than 0 معناها ان I should shade الريجن اللي فيه 0 0. يبقى انا لازم الريجن اهو انا 0 0 عندي اهو الاوريجن اهو هعمل شيدنج الناحيه دي. اوكي؟ يبقى انا لو ما عرفتش من شكل اللاين اعمل شيدنج above ولا below زي ما انا شرحت، الحل الثاني اللي هو السهل برضو ان انا اخد الاوريجن زي ما حصل هنا واشوف does it fulfill equation ولا لا. انا عندي y less than or equal to negative 3 over 2x plus 1. هحط هنا 0 substitute for both. ال 1 is greater than or equal to 0 yes يبقى انا I will shade the region that includes 0 0. واضحه؟ هل كلنا عرفنا how to shade؟ حد عنده اسئله في الشيدنج؟ تمام. طيب دلوقتي انا عارفه how to shade. اعرف منين اذا كان اللاين is dotted ولا the line is continuous؟ حد حابب يجاوب؟ Me, can I answer? Yes please go ahead. لو اللاين مقطع يبقى it's gonna be like not equal. Exactly. عادية. Exactly. يبقى أنا لما بقول thank you so much حبيبتي. مريم معانا thank you مريم.
دلوقتي انا امتى بعرف اذا كان اللاين از كونتينوس زي هنا ولا مقطع زي ما بتقول الداشد لاين؟ لما بيكونش عندي ايكوال ساين. لو عندي ايكوال ساين يبقى اللاين از كونتينوس، لو ما عنديش ايكوال ساين بيبقى اللاين داش. طب ده معناه ايه؟ لو انا عندي ايكوال ساين معناها ان البوينتس اللي على اللاين كمان are part of a solution. يعني انا لو جبت اي بوينت من اللي على اللاين زي هنا هتفulfill الايكويشن، مش بس البوينتس اللي في الشيدد ريجن. لكن لو هو مقطع زي هنا او اللي هو زي ما بنقول عليه داشد لاين، بيبقى البوينتس اللي على اللاين ار نوت ا سوليوشن. اوكي؟ طب ازاي؟ خلينا نشوف. انا عندي هنا بوينت زي دي اللي هي البوينت 0 and 2. طب substitute ب 0 and 2 هيبقى عندي negative 3 over 2 multiplied by 0 هنا 0 وهنا 1. انا عندي it is the 2 sorry 0 and 1. this is 1. 1 less than or equal وهنا عندي 1، يبقى ال 1 is not less than 1 but it is equal، ف it does fulfill the equation. هنا البوينت اللي على اللاين زي مثلا البوينت دي اللي هي البوينت 0 and sorry ده skip counting by 1 0 and negative 1. if we substitute هلاقي is a negative 1 greater than negative 1 is not greater than negative 1. عشان كده اللاين has to be dashed، معناها ان البوينتس اللي على اللاين مش solutions. لما بيكون اللاين dashed او متقطع تبقى البوينتس اللي على اللاين مش solutions، لما بيكون اللاين continuous تبقى البوينتس اللي على اللاين